شاء الله ابي الطار. الله يعوضكم خير. الله يعوضكم معوضي خير. تفضل. ابي الطار. النار طفات النار. لا اله الا الله. يلا يا رب شافع. يلا لا تسلط علينا يا الله. ما شاء الله تبارك الله. حسبنا الله ونعم الوكيل يا اخوان. انظروا الحال. شوفوا الحال يا اخوان. دخلت علينا 3 سنين او 4 سنين واحنا نطالب العمارة، وصلنا الين عمارة المدينة وما في فائدة. نقول لهم يا ناس احنا في وادي، ما هم مصدقين، لكن لو كان مسؤول هنا موجود والله العظيم ما يجلس البيت حقه بهذه الطريقة. شوفوا يا اخوان، شوفوا بيتي، شوفوا دورة المياه أعزكم الله. شوف هذه في وسط المدينة، حي البدراني. لو أفك الباب هذا تنفجرون سيل. رادوا شوية. شوفوا مجالسي كيف وضعته. حسبنا الله ونعم الوكيل. بس حسبنا الله، احنا بس ما نخاف إلا من الكهرباء. ورانا ورا الحي عندنا كيبل هنا. انظروا يا اخوان، شوفوا بيتي يا اخوان. اليوم شيء عجيب، أمطار شديدة. لو قلت اسمعوا. يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر. والله ضرب بيت طلال قدامي أقسم بالله. ليش ضرب بيت طلال ما أدري. الله يكفينا الشر، يعني ممكن أضرب أي بيت فينا. يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. ايش ذا؟ لا إله إلا الله. غزيرة ما شاء الله تبارك الله. طريق الحرمين قريب من كبر الميت، بين كبر البحر وكبر الميت. أبعادها في الغرب مقبلة. إني أسمع فيها حبات فرس ما أدري. أشهد أن لا إله إلا الله. عاصفة رعدية.